لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. لا
إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين